Partagez خويا، partagez واشتركوا في قناة Algérie Tube. Partagez خويا maximum. ورقله، حراك ورقله le 2 اوت 2021. Partagez خاوتنا maximum واشتركوا في قناة Algérie Tube، هكذا باش يوصلك كل جديد، كل جديد الجزائر، في التل، في الصحراء، وين ما تكونوا يلحقكم جديدنا. شاركونا الوقفة الاحتجاجية كبرى ببلدية على البيضاء اليوم بولاية ورقلة، تنديدا بواقع التشغيل في الولاية وتنديدا بواقع الفساد. شاركونا البسط. Partagez خويا، partagez maximum واشترك في قناة Algérie Tube خويا، بارك الله فيك. ورقلة مباشرة من ورقلة اوت 2021. اشترك في قناة Algérie Tube الجزائر على اليوتيوب، هكذا باش يوصلك كل جديد الجزائر.